مرحبا يا شباب، معكم عبد الرحمن الأمامي في فيديو جديد من قناة المدفع جيمز. موضوع فيديو اليوم هو شرح خطة 4-2-3-1 مع وضع التكتيكات المناسبة لها. طبعا يا شباب، المدرب جوزيه مورينيو يعتبر أفضل من لعب بهذا التشكيل، خصوصا في فترته مع نادي انتر ميلان من عام 2008 حتى عام 2010، وحصد معهم العديد من البطولات، وهي 2 دوري إيطالي وكأس إيطاليا وكأس السوبر الإيطالي، والبطولة الأبرز هي دوري أبطال أوروبا عام 2010. وأنا شخصيا لعبت بهذه الخطة 6 مواسم تقريبا وحققت العديد من البطولات. نذهب الآن لنرى وظائف اللاعبين في الخطة. طبعا يا شباب، الجميع يعرف أن التشكيل يتكون من 4 مدافعين، قلبين دفاع وظهيرين، و2 لاعبين وسط، واحد ارتكاز والآخر محور، أمامهم جناحين وصانع ألعاب ومهاجم. وظيفة قلوب الدفاع طبعا التصدي لمهاجمين الفريق المنافس، ووظيفة الأظهرة حماية الأطراف وتقديم الدعم الدفاعي وتقديم الدعم الهجومي. وظيفة لاعب الارتكاز أو لاعب DMC يا شباب هي إبطال هجمات الفريق الخصم والوقوف أمام خط الدفاع. لاعب المحور أو الMC يا شباب هو اللاعب اللي يبدأ الهجمات، وهو حلقة الوصل بين الدفاع والهجوم في حالة امتلاك الكرة، وفي حالة فقدان الكرة يقوم بأدوار دفاعية قريبة من أدوار DMC. هذا الخط الثلاثي يا شباب واجباته هجومية ويخفف من تقدم لاعب الMC، وهو الخط الذي يعطي الفارق إلى التشكيل هجوميا ودفاعيا. هجوميا وظيفة هذا الثلاثي هي إيصال الكرة إلى المهاجم، وأحيانا يقومون بتبديل المراكز، ويكون هذا الثلاثي خطير جدا داخل منطقة العمليات. ودفاعيا الأجنحة تساند الأظهرة والAMC يساند خط الوسط. رأس الحربة له وظيفتين، الأولى هي تسجيل الأهداف، والثانية هي فتح المساحات للثلاثي القادم من الخلف للتقدم أكثر وتسجيل الأهداف. من إيجابيات هذا التشكيل يا شباب أنه هو الأفضل من ناحية الانتشار وتغطية مساحات أكثر في الملعب، خصوصا حسب تقسيم الملاعب في الكرة الحديثة. التكتيك الرئيسي يا شباب للخطة عقلية الفريق دفاعي. التمرير سيكون إما من على المنتصف أو على الجانبين، سنقوم بشرحها لاحقا. أسلوب التمرير متنوع، الهجمات العكسية مفتوحة، أسلوب الضغط منخفض، أسلوب الانقضاض عادي، أسلوب المراقبة دفاع منطقة، مصيدة التسلل مغلقة. بداية يا شباب يتحول التشكيل دفاعيا إلى 4-5-1 على هذا الشكل. ويتحول هجوميا إلى 4-3-3 بكل سهولة على هذا الشكل. يا شباب، إذا كان خصمك يلعب بلاعب DMC في هذه الحالة ستقوم بالتمرير من على الجانبين على هذا الشكل، وستقوم بتقديم لاعب AMC ووضع سهم عليه لكي يقوم باللعب كمهاجم ثاني أو كمهاجم وهمي، وبذلك يكون لديك مهاجمين يقومان بترجمة الكرات العرضية القادمة من الجناحين إلى أهداف. إذا كان منافسك لا يلعب بلاعب DMC في هذه الحالة ستقوم باللعب من المنتصف على هذا الشكل، ولك حرية الاختيار إذا كنت تريد أن تلعب بجناحين كلاسيكيين
على هذا الشكل، أو كنت تريد أن تلعب بجناحين من العمق على هذا الشكل، وتستطيع أن تلعب بالطريقتين معا في نفس المباراة. يا شباب، بين الأجنحة الكلاسيكية وأجنحة العمق، طبعا التشكيل على هذا الشكل هي أجنحة كلاسيكية. الأجنحة الكلاسيكية تلعب على هذا الخط هكذا، وتقوم بإرسال الكرات العرضية وأحيانا تدخل إلى منطقة الجزاء، بينما أجنحة العمق تلعب هكذا. وشكل اللاعب أجنحة العمق هكذا على هذا الشكل، وتقوم بلعب كمهاجم ثاني أو كمهاجم وهمي على هذا الشكل. هكذا هي أجنحة العمق. أما إذا كان منافسك يلعب بلاعب AMC، ستقوم بتأخير لاعب DMC على هذا الشكل. سنلعب بالخطة يا شباب في نهائي الدوري الأوروبي، مباراة صعبة جدا، أتمنى التوفيق في هذه المباراة. طبعا الموسم الماضي لعبت ضد هذا المنافس في دوري أبطال أوروبا في ربع النهائي على ما أعتقد، وفزت عليه بنتيجة 3-1، ولكنه تطور كثيرا عن الموسم الماضي، لذلك المباراة ستكون صعبة جدا. هذا هو فريق المنافس. طبعا كنت ألعب بلاعب DMC لمساندة خط الدفاع، ولكن لاعب DMC عندي لديه بطاقة حمراء، لذلك سألعب ب2 MC. Okay.